Yo, yo, look at the shots, man. I know, I'm gonna go. Would you take a picture of? والله بيكون بلوى بس Recording. بدك اياه. Alright, we leaving, dude? I'm gonna go out. انت تعال، يلا تعال. تعال يا بطيخ. Yo, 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 look at the sun. طلع الشمس, man. طلع الشمس. Dude, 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 عم نقول إذا جبنا هلا خيمة حطيناها هون وشوينا لحمة وأكلنا، ما بتطلع بالجنة؟ كنت زتيته هيك. عن جد بلشت تبكي يا زلمه، حيوقف. عم يطلعوا علينا كأنهم مرتكبين جريمة man، كأنهم مرتكبين جريمة. بكيناهم. Girls go wild. Well, I gotta record now. No, no, leave it. Just let it, leave it play. تعال نروح هيك على هذا الطريق يا زلمه، امشوا. اسمع هلا شو المشوار؟ كسب وبعد كسب شو في؟ ما بس بنروح على الغابات. مشخيطة، قالوا مشخيطة حلوة. مشقيطة لبكره اجلناها. لا لا اليوم اجباري. لا لانه بدك تروح على مشقيطة تفوت على على البحيرات السبع. لا على بالي انا اروح بدك تروح على البحيرات السبع، البحيرات السبع بدك طريقة عليها شي ساعة ونص. بدها هي جايبين معنا لبس وهيك. بس بدون جبل man. I'm telling you the truth man. Believe me. قاسم. هلا في Yo. تكون هي مثل تبع الكشاف حاطه على ظهرك طالع. بتجنن هالشغله man، والله بعملها السنه الجايه ان شاء الله. ما في شيء. بننام بالليل هيك على الجبل وبعدين بنكمل نحن، وبنكمل اليوم اللي بعده.